شوف. عطينا ركلة الجزاء. لقطه ركله الجزاء. ركله الجزاء، انا حسب رايي محمد، انا متابع لكره القدم. ركله الجزاء كان فيها احتكاك، لكن يقدر يصفر، يقدر ما يصفر. يقدر فيها ليس وعليها، بارك فيها الله وعليها. فيك، فيها وعليها. انا لي يا محمد، انا لي ليست ركله جزاء. خصوصا الظروف المحيطه بركله الجزاء. انت راك تلعب، دير روحك انت في مكان الحاكم لما تكون عندك السلطه التقديريه ولقطه تقدر تقول 50-50، ما يقدرش يعطيها لك في الدقيقه الاخيره، تلعب في المغرب، في الارض، في بلد المستضيف، والمغرب فايز 1-0، ما يقدرش يعطيها لك. هذه هي السلطه التقديريه، كاين ظروف محيطه بركله الجزاء. انا يا شخصيا نقول لك اني نميل اكثر لانها ماهيش ركله جزاء. هو الدفع لاني موجود. شاهدت. موجود. شوف. عطينا ركله الجزاء. لقطه ركله الجزاء. ركله الجزاء، انا حسب رايي محمد، انا متابع لكره القدم. ركله الجزاء كان فيها احتكاك، لكن يقدر يصفر، يقدر ما يصفر. فيها ليس وعليها، بارك فيها الله وعليها. فيك، فيها وعليها. انا لي يا محمد، انا لي ليست ركله جزاء. خصوصا الظروف المحيطه بركله الجزاء. انت راك تلعب، دير روحك انت في مكان الحاكم.